ياك غير مشينا للاردن هو يتسيف، قال لي عندك يسحب لك راه انت في المغرب، قال لي هذه دولتي وانا اللي اتحكم، قال لي انا دابا اللي وليت كنتحكم، سمعتي؟ انت في المغرب كنتي كتحكمي ياك، واللي بغيتيها كتجيك، قال لي دابا انت في الاردن يعني بحال قلتي تحت السلطة ديالي، ما عندكش الحق تهضري ولا تقولي اي حاجة. لا تسيف حتى سافر بابا رجع للمغرب، تسيف الراجل بحال قلتي هزيتي راجل وحطيتي راجل، اكيد تصدمت. اش غندير؟ صافي راه مشى بابا شد الطيارة ومشى، انا صافي بقيت تما مصدومة بين الناس، صافي قلت فاش ولدت معاه صافي احنا عشنا في الاردن ومن بعد تحولنا لماليزيا، من بعد العذاب في الاردن مشينا تحولنا لماليزيا، طبعا تزاد العذاب عاوتاني في ماليزيا. البنت دابا حنايا فاش كنا في ماليزيا قال لي غتنزلي انت وبنتك للاردن، سمعتي؟ قلت ليه لا انا ما غنمشيش للاردن، سمعتي؟ قال لي OK غادي نمشي انا وجانيت لبريطانيا، سيري حجزي لينا البطاقات وغنمشي انا وجانيت لبريطانيا، وكان وعدك يا بنت الناس. قال لي شوفي، ومن بعد غنوجه لي رسالة ليه هو، قال لي غادي نوعدك غير نطلع البنت الاوراق وندخلها للمدرسة غادي نجيبك حتى لعند بنتك، سمعتي؟ وقال لي كنوعدك واخا يكون بيناتنا الحرب ما غاديش نحرمك من بنتك، غادي نجيبها لك غادي نجيبك لبريطانيا عندها، sinon غادي نتلاقاو في شي دولة ما فيهاش فيزا، sinon غنجيبها لك المغرب تشوفيها. مشاو الوعود الكاذبة وداك الشيء، هو كان كيقول لي هكذا غير باش حتى هو استولى على الدريه وصافي. يعني انت دابا البنت شحال من سنة وانت محرومة دابا من 4 سنين دابا. 4 سنين. انا لا ما شفتهاش. اكيد طبعا احساس خايب، حيت انا دوزت 4 سنين كاملة بالدموع والمشاكل، وكنشوف الاطفال وكنتاثر وداك الشيء، وخاصة في الكورونا. شتي في الكورونا بزاف عانيت، بزاف الكورونا انا عانيت بزاف، حيت كنفكر في بنتي كنقول واش كتغسل يديها، واش بحال كاع الاطفال وداك الشيء. ما كنتش صراحة، انا حاليا كنعس دابا بالادوية، ما كذبش عليك.